Good question. 30 حتى 40. 30 حتى 40، واخا. وخصو يكون مغربي؟ يكون مسلم، ما عنديش مشكل. يكون مسلم، يكون تا كيما جنسيته يكون مسلم. ما يكونش شينوي زعما. يكون عربي. واه. هاكاك، واخا. مرحبا بالسي الدكتور ميتو. ميتو خويا، تحياتي خويا ميتو. ميتو دور شي سبع هنا، شحال هادي ما دورت يوم. قولي لي المواصفات ديال هذا الراجل اللي بغيتي. شنو هي المواصفات؟ المواصفات، يعني كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ يكون زعما لاباس عليه. يكون لاباس عليه، يعني شحال خصو يكون يشد في الشهر؟ ما عرفتش. هو قلتي لاباس عليه، ضروري غيكون عندك واحد ال budget غتمشي عليه ان شاء الله، حيت نتوما اللي كيكون عندكم الشعر bouclé كتبغيو تمشيو على واحد ال budget في الحياه. شحال هاد ال budget ان شاء الله اللي تبغي؟ حاسه بفلوس. اه إيه، انا عارف. لا عرفتي، انا كنخدم زعما الحمد لله، كنربح مزيان، فهمت؟ بغيت شي واحد يكون زعما اكثر مني. شحال كتربحي تبارك الله؟ ما نقولش. ما بي تقريبا. Non non non، ما نقولش. فايته 2 المليون؟ واه. بارك الله، مزيان. واخا، وهو شحال خصو يكون يشد مثلا؟ ما عرفتش. راه خصك تقولي انت كتشدي، هو خصنا نعرفو باش انت غنعرفوك شحال غيشد، شحال مثلا، فهمتي؟ قولي لي مثلا شحال انت عندك ال barème شحال كتشدي، حنا ما عارفين. فايته 2 المليون، هو شحال خصو يكون يشد تقريبا؟ اكثر من 10. Yes. اكثر من 10. ايوا شوفي لك اختي. كاينين. كاينين، والله حتى كاين. شوفي لك بونو. شنو؟ ياسين بونو. شنو؟ ما تعرفيش ياسين بونو؟ لا. فين ساكنه انت، فين؟ هولندا. ما داش عندك ياسين بونو، ما تعرفيش؟ لا، منين هو؟ ها؟ هو من هولندا. ما تعرفيش الحارس ديالنا، الاسد المغربي ديالنا، ديال المغرب، ديال المنتخب، ياسين بونو، داك الوليد بيبض وزويون بالشعر ديالو تبارك الله، تشوفيه تبارك الله ما شاء الله، ما تعرفيش؟ لا لا لا. وطويل تبارك الله. ما كنعرفش السميات، يمكن انا شفتو نعرفو، ما عرفتش ولا. كتعرفي زياش؟ واه. حكيم زياش. واه. ايوا هضري معاه، تواصلي معاه، هو كاين معنا هنا. حكيم زياش هو اللي غادي يعطيك 10 المليون، يعطاك القلب ان شاء الله. هبطي 10 المليون، 10 المليون لقيتها انا يا بنت العريانه.